تسبيحة الفرج، وهي لتفريغ الكرب وإزاحة الهم والغم ولقضاء الديون وقضاء الحاجات وقضاء المصالح المعطلة ووقف الحال، وكأنها وصل روحاني أو مدد روحاني يصل بالله تبارك وتعالى. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناتكم، قناة تعطير الأنام في تفسير الأحلام. إن شاء الله هنتكلم عن الأوراد وهنتكلم عن التجارب إن شاء الله رب العالمين، وهتكون أول فيديو إن شاء الله نضعه في القناة ليعم الفائدة. وإن شاء الله المجربات دي صحيحة ومجربة من سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم ومن آل بيته الطاهرين. ورد عن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وعلمه للسيدة أسماء رضي الله تعالى عنها، قالت في حديث أسماء رضي الله تعالى عنها أنها قالت: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما: يا أسماء، ألا أعلمك كلمات إذا قلتيهن فرج الله كربك وقضى عنك دينك وأزال عنك همك وغمك؟ قلت: بلى يا رسول الله. قال لي: أن تقولي الله الله ربي لا أشرك به شيئا. فهذا التسبيح إن شاء الله لو اشتغل صح أقسم بالله الحياة كلها تتغير. وهذه الرواية هي أصح الروايات التي جاءت في هذا الباب، وليس فيها تحديد، يعني ما فيهاش أي عدد، وسيدنا النبي لم يذكر فيها عدد، بمعنى إن هنقرأ الورد ده بدون عدد، يعني مرة 2 3 10 1000 إن شاء الله بدون عدد، ولم نحدد فيها أي عدد. هذه الفائدة ستغير حياتك إلى الأبد. إذا أتممتم الفيديو إلى آخره فلا تبخلوا علينا بالإعجاب وترك تعليق بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. وإن شاء الله هنبدأ في الأوراد الأيام الجاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.